أهلا ومرحبا بكم متابعينا الكرام في هذا الخبر العاجل الذي وردنا الآن. نشرة إنذارية: أمطار قوية ورعدية وتساقطات ثلجية ورياح قوية مرتقبة بعدد من مناطق المملكة. قبل الخوض في التفاصيل لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد أخبار المغرب. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن أمطارا محليا قوية وأحيانا رعدية وتساقطات ثلجية وهبات رياح قوية مرتقبة ابتداء من اليوم الجمعة وإلى غاية الأحد المقبل بعدد من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي أن أمطارا محليا قوية وأحيانا رعدية تتراوح مقاييسها ما بين 50 و 80 ملم ساتهم موكلا من شفشاون وطنجة الصلة وتطوان والمضيق الفنيدق والفحص أنجرة غدا السبت من الساعة 2 صباحا وإلى غاية 10 مساء، وبمقاييس ما بين 25 و 40 ملم بكل من الجديدة وسيدي بنور وبرشيدة وسطات بعد غد الأحد من الساعة 6 صباحا وإلى غاية الساعة 2 بعد الزوال. وأضافت أن تساقطات ثلجية على المرتفعات التي يتجاوز علو 1000 متر تتراوح مقاييسها ما بين 20 و 40 سنتيمترا مرتقبة اليوم الجمعة بكل من إفران وبن ملال وأزيلال وخنفرة والحوز وورزازات وبولمان وميدلت، في حين يرتقب أن تتراوح مقاييسها ما بين 10 و 20 سنتيمترا بكل من ترودانت وشيشاوة وتازة وقرسيف وصفر والحسيمة وتنغير وشفشاون وتازة وبولمان وإفران يومي الجمعة والسبت. كما يرتقب تسجيل تساقطات ثلجية تتراوح ما بين 15 و 40 سنتيمترا بكل من إفران وبن ملال وأزيلال وخنفر وصفر وورزازات وتنغير وبولمان وميدلت بعد غد الأحد. وأشارت المديرية إلى أن هبات رياح قوية محليا تتراوح سرعتها ما بين 75 و 85 كيلومترا في الساعة ستهم موكلا من ورزازات وتيزنيت وتارودانت وطاطا وقلميم وسيدي إفني وأصزاق وقرسيف وفيقيق وجرادة والناظور وتوريت وتزا وبولمان وميدلت وتنغير اليوم الجمعة من الساعة 12 زوالا وإلى غاية الساعة 11 ليلا. وتابعت أن نفس الظاهرة الجوية مرتقبة بكل من قرسيف وجرادة وتوريت وتزا وشفشون وبولمان وميدلت وصفر والحسيمة يوم غد السبت من الساعة 3 صباحا وإلى غاية الساعة 11 ليلا.